الله يسعد مساكم كل خير. مكنسة كهربائية للجاف وللرطب، يعني اثنين في واحد. بوريكم طريقة فيها. شوف هذا الحوض حق المكنسة، وهذه المكنسة. شايفين الصفاء الاسفنجة هذه إذا شلتوها كذا وركبتوها على طول على المكنسة بتسحب السوائل، تمام؟ طيب لو كان فيه غبار راح تركبون هذا الفلتر، حلو، وتركبون المكنسة بيكون للغبار. هذه سعرها 21 لتر و1500 واط ب 230 ريال.